اهلين. Hello. Hi. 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 شو، باربيكيو؟ Yes. تعشونا معكم؟ تفضل. مرحبا. في لحم مشوي؟ لك ها. شو عم تعمل؟ اقول لك. كفتة. والله بناكل كفتة هلا. مين بدك تعمل لي new look؟ انا عامل كراسين. وقصة. ها؟ و انا زبط لي شعري من قدام مش حلو، ما بحب. Okay. طيب ليكي، انت nominée؟ لا. لا. انت انا انت nominée. لا هلا ليك شو عم فكر انا؟ عم فكر بعمل لها couleur لإلها واللي بيبقى منكم نعمل essayage لل finale. هي مش nominée. ازيك؟ ايه ايه، بس هلا ب finale عادة d'habitude بال finale يعني كيف ال prom، ال prom نعمل شيء كوافير حلوة. ضروري نعمل شيء. Okay. فهلا يمكن تبقي نعمل بروفا كيف نحن نعمل بال finale. اعملي new look لشعرك ما بدك؟ عرفتي لارا؟ حتى ما تكوني simple يعني. اكيد حتلبسي فستان حلو، فبنجرب شي كوافير اثنين، بنجرب هيك ابو نص ساعة، ربع ساعة، نص ساعة، بتكون هي عملت الراسين. Okay. تمام. وبنجرب لها كمان كوافير لل finale حتى ما نطلع brushing عادي. ايه. ها؟ Okay. معي؟ ايه معك. بال finale انا معك بكل شيء. Okay، انه بال finale حلو تكوني عامله شيء مميز، حاطين اكسسوارز، جايب هلا اكسسوارز معي نجرب. ايه. بهالوقت بتكون انت عملت الراسين، بنعمل لها essayage لها شوي كم كوافير، بنرجع بنغسل لك لك، بنعمل لك brushing، بنعمل لك كمان essayage لك، بنقرر كيف كوافير رح نعملها لل finale. Okay. ها؟ خلص. لانه بتعرفي العالم كلها عم تحضر وبكون لابسه habillée اكيد. اكيد ثياب دار اكاديمي ما في مثلهم، شفنا شي مرة طالعين بشعين على ال prom. يلا. يلا. ليك ظبط لنا اياهم. Okay، وقت يخلص الاكل ناطرك انا. بس تخلص يكون خلص. طب لي ساندويش. خلص okay. شو؟ كفتة. كيفكم؟ كباب، شو بتسموها بالسعودية؟ كباب. كباب. يلا. فارس، اخبارك؟ تقعدي هونيك بسمة لنعمل غسيل. شو هول الشعرات؟ ايه. انا وين هون؟ يلا. بس سوري، ممكن تعمل شعري لما كده مزين؟ لا ça va، مش لا منيح. طب يلا اغسله بعدين. صح؟ بدك تغسليه هلا؟ يلا اعملي zoom. بس لو هتحط سبراي وكده ما هيدي احسن رح اغسله نجوي نحن بعدين. هلا. ايه. خلص. ها؟ يلا. نعمل راسين. شفتها؟ 6 و 7 مع بعضهم. Okay؟ ونتركهم 3 دقائق على الشامبو. اعطيني دقيقة البس زرار. Okay. في split ends ولا كويسين من هنا التراتيف؟ طراطيف. حبيت حنقص طراطيف. ممكن؟ ايه؟ انا اتعلم. مين فيها الجمعة؟ مين؟ ما بعرف مين رح يغني هالجمعة. لطيفة. لطيفة. بلشوا. Yves La Rock. مين كمان؟ Yves La Rock DJ. وين الشباب؟ من هون؟ عبد العزيز فوق عم يلعبوا حديد. كانوا بيلعبوا في الجيم فراحوا استحموا. مين بعد في؟ ميشيل وابراهيم. عبد ابراهيم. خمسة انتم هلا يعني. هالجمعة بفل حدا، بضل في أربعة. في ال finale. في شو إحساسك؟ أنا؟ ولا حاجة. ولا حاجة. ولا حاجة. ولا حاجة، مش حاسة بحاجة. أحسن شيء إنه لارا ما بتحسبوا ولا حاجة. ما أحس بإيه يعني؟ بس ما شو إحساسك أنت؟ ولا حاجة. شو يعني إحساسي بشو؟ معقول تفلي هالجمعة أنت؟ أنا مش nominée. فيك تصيري nominée. nominée. Baby. أنا الجمعة الجاية nominée. وراح أفل أكيد. كيفك ميشيل؟ شو عم تعملي ميش هون؟ مش عارفة فرجيني راسك. يعني الصوص اللي بنحطه على اللحمة. أو حياة الله بس مثل حظوظ أنت. وحياة الله ما كنت هيك. 1 مليون هي؟ لا هيدي هيدي انجل صح؟ انجل. هيدي بيانات مثل هديك انجل. منيحة ايه؟ بس ال curls دول حلوين كمان. شو بنعملها بروفا لل finale؟ إذا بقيت، إذا بقيت، لا ما بتخلينا نقص. توني توني please بديك تظبط لي شعراتي، نصحت لك كيف. كب كيك. بتنقي يا زلمة شوي بس ما هيدي. مش معقول شو بتنقي انت. Say it again, say it again, say it again. خلص منيح. من تحت. حلوين حلوين محروقين. او مغير. بتقص لي اياهم هلا شوي، بس شوي نكزه نكزه. توني مشان كان بيقول لك حاجة. ايه؟ اسمعوا اسمعوا. شعره حلو. طويل. طويل ايه؟ لا لا ما عم بقول لا نحن. بس انا بيجي نهار بتزهق، تحب تعمل شيء. انا بقول لك انا زهقت مرة وندمت لمدة طويلة قوي. قصيتي؟ شو قصيتي؟ حلو اذا بنقص له ولا لا. هيك تمام. لا حلو مثل جينيفر أنستون. لا كانت حلوة، بس عارف انه ما كانش انه ما كنتش متعوده، انا متعوده ان لارا شعرها طويل. إيه. فلما لقيت نفسي كده انه كانت nice for a change شهرين. إيه. وبعدين إيه. زهقت. انا حبيت زي انا المرة اللي فاتت قصيته كهير خالص. إيه. فلما بعمله lisse بيبقى حلو قوي. بيطلع حلو بيبقى كله straight. نفس إيه. لا لا بس ما تخلوا يفلوا ولا يذوقوا المشاوي. لا ما قلت له انا لا. لا ما رح خليهم. قلت له لا. Wow كثير حلو شعرك لارا. عزوز. I like it, it's really cute. انا كمان I like it. Wow كثير حلو شعري. طيب تحت رح نجرب اول شيء شيء هيك شينيون على الواطي. Okay. ها مرفوع على الواطي. Okay. عفوا يا يوسف اذا بدك. ايه خديها. جبت معك extension؟ اوه مرحبا. هلا. قلب الحبيب. ياسر كيفك؟ اهلا فارس، كيفك؟ تمام؟ ليك محبوب فارس. ايه حبيبنا كله يبوسه. انت قاعد تقص ما فينا. ولا تزعل. ابراهيم شو هيدا؟ هذا حركات. Good، منيحة. قاعد تسوي شعرك؟ غسيل. ها؟ غسيل. شو مسوي لك شيء كأنك ساحرة؟ كثير حلو ال look، حبيته انا. Look الساحرة حبيتيه؟ ان شاء الله دائما حبيبي. اعطيني شوي ضربة. لا برو. انا ما تبون قصون شعري مو صار طويل؟ ايه؟ فرجيني. لا ابراهيم، خلينا نشوف الاكسسوارز. هذه حياتي. عارف شو عم تضحك. بعرف رح اشتاق. هتقص شعرك؟ لا. وجودك. كم؟ حتى أنا بقلبي نار. روح. شي مرة أنت عاملة شينيون هيك؟ لا بس لما كنت برقص باليه بس. هون باليه، بتعمل بالورين كنت هيك كعكة صغيرة. زين. لا. زين. بتضحكني. بزيد. بخصوص بدي وحده من هون، وحده من هون. لحظة لحظة، خلينا نشوف، خلينا نضحك شوي. دمي دمي دمي، خلينا نضحك شوي. خليني قاعدة حضر، مع انه ريحتي كثير بشعة، sorry. آي. هلا بعملك بروفا لعرسك هلا. ايه؟ ليش؟ بكره بفرحك حتعملي essayage؟ حلق شعري. ها؟ بس لسه بعيد شوية. قد ايه يعني؟ مش بعيد، 18 سنة. انت عمرك 18. حتتجوزي امتين؟ ايش عرفني، الاقي واحد الاول اتجوزه وبعدين اشوف. ليكي انت خلصتي مدرسه ما هيك؟ اه. عملتي prom؟ اه. شو عملتي على ال prom؟ كنت prom queen. شو عملتي بشعراتك؟ كان تحت wavy، بس على wavy lisse، على très naturel. ايه. وكنت عندي الحتة دي كده، يعني قدام بس، يعني كده. ايه. كانت ايه. Très simple، بس يعني الروب كانت حلوة، فكنت عايزة أعمل حاجة simple مع شعري. وبعدين كنت prom queen، فكنت عندي الكورونا عليا. حطيتي كورونا؟ عشان و after prom كان في كمان؟ لا، after prom كانت ال prom بتاعتنا ما كانتش في المدرسة. ايه. فال prom كان prom و after prom كله على بعض، فكانت حلوة. بعرف شو احسن. خلينا نكمل الاحساس. بس احنا عندنا في king و queen بيصوتوا لولد وبنت. كيف؟ King و queen، prom king و prom queen. Okay.